الطلبه ديالنا. هاي جايز، ان شاء الله تكونوا بخير. بما انني جالسه غندير فقره ديال الاسئله ونجاوبكم عليها مباشره، فيو كو دخلوا عندي بزاف ديال الناس جداد وكاينين اللي ما كيعرفونيش، ما عارفين عليا والو. دوكو الوغ انا جو سوي كونتر الفكره ديال نتبرع الناس محتاجين شي حاجه اللي كنت انا لابساها وما بقيتش محتاجاها. لكن غنتبرع بشي حاجه يستاهلوها، شي حاجه اللي مازال ما لبستهاش، شي حاجه اللي عزيزه عليا، ماشي شي حاجه اللي انا ما بقيت باغاها عاد نتبرع بها. دونك فوالا، التبرع ماشي غنتبرع غنعطي شي حاجه عندي شايطه. غنقدر نعطي شي حاجه اوكي في حوايجي لابساها ولكن عزيزه عليا بزاف، ولكن تقدر تكون عجبات شي وحده ولا شي واحد نعطيها ليها، تما نقدر نقول تبرع. ولكن نتبرع حوايجي شي حاجه كنلبسهم وكبروا عليا ولا صغاروا عليا ولا مابقى عندي ما ندير بهم، لا ما كيعجبنيش بحال هكا. بالعكس، الحاجه الوحيده يمكن ما عرفتش كلشي عارف هذاك اللايف، كنت مريضه، كنت كامله منفوخه، يلاه درت العمليه بشي ما كاملش سيمانه. ثانيا كنت حتى اي واحد في لايف بلا حتى شي حاجه ومنفوخ كامل ومريض ويدير اون بوزيسيون في شكل ويصوروه، والكمال لله. انا اللي ضحكني غير البنات اللي بقاو كيضحكوا وكيسبوا هذا وهذا واي وحده، عرفتي الكمال لله. ولكن شفت واحد النسبه ديال الخبت سورتو فينون دي في انكرويابل. والحمد لله ثقه في راسي. اصلا واحد ما غيطلع يدير لايف هو بحال هكا الا انه عارف راسو اش كيسوى. ولكن صراحه ضحكوني الطرولات بالرجوله، ضحكت اكثر من حاجه اخرى. هاد السؤال هو اللي وصلني بزاف. انا باش تعرف واحد القضيه ليا، انا ما كنعاودش المشاكل الخاصه في السوشيال ميديا، كنحاول ما امكن نعطي بوزيتيف فايبس خصوصا في هاد لا بيريود ديال الكونفينمون. ولكن بابا كان مريض هذه تقريبا 3 ايام، نعاود نرجع ندير لكم لايفات. راه انا توحشتكم بزاف، شي واحد ما كان عارف. انا قلتها لكم دابا باش تعرفوا واش مابقيتش كندير لايفات. ما كانش عندي الخاطر نطلع في اللايف، نطلع نبقى دايره لكم نكدا عليكم اكثر من نتوما منكدين. ولكن ان شاء الله دابا ولا شويه الحمد لله، غدا ولا بعد حتى هذا نظر. هادشي اللي ناقصني. قالك اش خصك العريان خاتمه مولاي قال الماسوني هاد الساعه هادي. كنتم تعرفوا لي واحد القضيه، كنكره لي زاريفيست، يعني الناس يلاه وصلوا من الفلوس وكيديروا فيها بوبيرا بهبله، وكنكره الناس اللي فيهم كثرة العياق والبروتوكول هادو. ما نقدرش ماشي لا ما نقدرش نتجمع معهم في نفس البلاصه، ما كيدوزوش لي، عندي حساسيه. فوالا حساسيه. كنقدرش. كيعجبني الناس كيف ما كان على طبيعته، الله يرحم بها الوالدين. كنحمش بلا المفيك. انا بالنسبه ليا راجلك ولا صاحبك خصو يعامل كيف ما غيتعامل مع ماماه ولا مع اختو. بالنسبه لي الرجله ما جاتش في الغوات ولا في الضرب ولا في المعيور زعما راه كيغير عليا ولا كيبغيني، لا كنتحداك يمشي عاير ولا يسب مو ولا يسب اختو. وبالنسبه لي الاحترام مهم بزاف في العلاقه. اون فوا كيمشي الاحترام كيمشي كلشي. عندك احترام والثقه. اي وحده كتنتقدكم كتسبكم دايره بزاف المكياج، ما كتهلاش راسك بزاف، معاوده، فاعله، حنا لالا في 2020 راه ولا كلشي كيتقاد، راه ولا كلشي كيصاوب. بيني ليا انت شنو درتي في حياتك من غير انك حاجياني؟ هذا هو الفرق. انا الحمد لله باك بلس 5 العام الجاي غنتخرج، جو بارل تقريبا 4 لونغ. راه ما بقاتش بالزين ولا بالفورما، لا راه ولا كلشي كيعرف يدير هادشي. ولات شنو عندك في لاكابيسا وشنو عندك في القلب ديالك، هنا فاش كيبان لك الفرق. حيت بنادم اللي مخو خاوي فيه العجينه وخبيت كيبقى وما جاش بالتباسيس وبالعياقه ونينينينو. حنا كاملين كنعرفوا نديروا البروتوكول راه ماشي شي حاجه صعيبه، ولكن واحد اللي تربى في الخير ما يحتاجش يبين. اولا. ثانيا بغيت اي بنت تشوف هاد ستوري تيقي في راسك وعارفاش كتسوي، وما تسنيش الناس اللي يقولوا لك واش انت زوينه ولا ما زويناش، واش انت واصله في حياه. لا، ديري عليه ترجعي قراي، ديري دبلوم، ديري مستقبل. وديك الساعه واخا كيهضروا الهضره ما كتلصقش، كيبقى شنو عندك في جيبك وشنو دايره واش دايره عليه ترجعي. ما كتبقاش في الهضره راه الناس راه كلشي كيهضر، راه اي واحد كيهضر. كاين الناس كتعاشر معاهم 10 سنين 20 عام وكيسبوك، كاين الناس كتعرض عليهم في العراسات مازال كياكلوا في البسطيله، مازال كيندغوا فيها وكينتقدوا شو العروسه كي دايره، ويلي العريس قصير، ويلي العروسه شارفه. وحنا غاديين
راه هذا هو المغرب وحنا عايشين مع هادشي. غير ما تسوقوش البنات والدراري، ما تبقاوش تسوق كتنتقدكم كتسبكم، دايره بزاف المكياج، ما كتهلاش راسك بزاف، معاوده، فاعله. حنا لالا في 2020 راه ولا كلشي كيتقاد، راه ولا كلشي كيصاوب بيني. Bonjour. Aujourd'hui je me suis réveillée de très très bonne humeur. Deuxièmement, pour la plupart, voilà, les gens qui me suivent depuis longtemps. Putain, qu'est-ce que j'ai fait? Bref, j'avais fait une intervention chirurgicale, voilà, j'ai fait une lipo au niveau abdominal. Et au Maroc, et je suis rentrée ici, je devais suivre mes séances de drainage parce que j'avais fait que 2 séances, et voilà, à cause du corona, la clinique elle a dû remporter mon rendez-vous après 3 semaines. Et là c'est le jour J, j'ai reçu un appel et ils m'ont dit que voilà, ils allaient m'envoyer un message, et je suis hyper contente parce que j'ai eu comme vous le savez, des œdèmes, parce que la lipo, le drainage c'est hyper important. J'avais des œdèmes, ça me faisait trop chier parce que j'avais toujours pas mon résultat final, parce que le drainage c'est hyper important pour la lipo. Et du coup je suis trop contente les hyper nashta. Et pour le masque comme Hada Garnier Albenat, il est pas cher et il en vaut vraiment la peine. Donc c'est un gommage كتدخلي واحد 5 minutes après كتحكوه بحال هكا فاش تبغيو توصلوه صافي. طبعا هذا كله جمال طبيعي، شفتوا؟ ما عليكم لما يسوون لي صور ويخربونها ويشوهون وجهي الجميل. مقهورين من الملكة، صح ولا لا ساسو؟ صح. Et comme ça je vais partager avec vous داكشي اللي صدق زويون. Donc voilà, باش ما تقولوش نسيتكم، pour les masques naturels j'avais commandé هادشي à part Red Bull هادو hors stock، ولكن en fait هادشي كامل على ود لي ماسك داكشي اللي عطيتوني باش نجربو. دونك بالنسبه للماسك تاع الشعر عندي زيت ارغان زائد العسل الحر، عندي صفر ديال البيض، عندي افوكا، عندي دانون 0%، وعندي اي اويل. ابري اي اويل vous pouvez la remplacer avec de la vitamine E ولا ما عندكمش ماشي مشكل. انا vu que عندي je vais l'utiliser. Donc voilà, هما les ingrédients. Donc voilà, pour e oil je vais mettre l'équivalent ديال la moitié d'une grande cuillère à soupe. Donc là ça va. انا فيو ما كنستعملهاش لوجهي حيت بالنسبه للبنات اللي عندهم اي اويل ما كنصحكمش ديروها الا كانت عندكم لا بو ميكست ولا غراس، سي سورتو بور لا بو كي سيش. دونك انا ما كنستعملهاش لوجهي، فو ميو نستعملها لشعري. دونك الماسك لوجه درت تقريبا عصرت نص حامضه، زدت عليها معلقه كبيره ديال العسل وقهوه جو كافي اون بودر. Après, بالنسبة للبنات اللي عندهم بشرة حساسة يقدروا يزيدوا شوية ديال الماء. Donc vous pouvez diluer avec de l'eau وكتخليوه 15 دقيقة. Donc c'est un gommage. بالنسبة للبنات اللي عندهم الحبوب لي بوا نوار في وجههم، c'est un purifiant, c'est un gommage purifiant للوجه et en même temps كيعطي ليكلا. هذا البنات سكراب للفم لا بوش باش تبقى ليكم غوز، ولا الا كانت ديجا هي ان بو بلو بغيتو ترجعوها غوز سي ايبر فاسيل. كتشدو معلقه كبيره ديال الحامض وكتزيدوا فيها معلقه ديال السكر، ولا عندكم اي اويل زيدوا واحد 2 بتيت غوت بحال هكا، خلطوهم كيجيكم سكراب وكتحكوا به فمكم واحد 5 ديال الدقائق. كنصحكم تلبسوا شي حاجه مبهدله. J'espère que c'est toi Rita, la vraie Rita. Parce que d'abord 2 fois هاد الصباح كنصيفط 2 ميساج تصويرتك ووجهك وكلشي، دي ميساج كنهضر عليا ولا عليك دي تروك، ومن بعد كيجاوبني تيقول لك تاتي بونجور نو ديزولي سي با ريتا سي اون دي فان دو ريتا، ودي فان دو ريتا دايرين تصويرت ريتا. دابا باش نعرفك انتي من دوك الناس، دونك صيفط لي ياسين باش نعرف بنتي فين نهضر معاها في انستغرام. راه غادي نتصطاد الصباح بزاف ما فهمتش، جو كومبرون بلو ريان. دابا داكشي اللي صيفط دابا غير كنتي انت غيتا لا ما نقولكش دابا هادشي باسكو جو سو ميم با سيغ واش انت غيتا ولا لا. تتجاوبيني نتاكد انك بعدا كاين غيتا عاد نهضر. حتى بصح نيت في موا سين، عطيني شي سين انك غيتا بنتي، باسكو راه كلشي ولا كيشبه ليك، كلشي داير تصويرتك ما بقيت فاهمه باش نلقاك في انستغرام. وحاجه اخرى tu sais انا في رمضان جو في با دو ستوري. هذا هو لو مود باس بيناتنا راه صدنك. الحمد لله لقيتك بنتي.
Donc قلت لك بعد رمضان tu sais je fais pas de story, j'ai pas le temps ما بين la cuisine الخدمه et tout ça à part فاش كنوض الفجر كندير داك الدعاء ديالي. Je comprends rien. Je sais même pas, j'arrive même pas à appuyer sur un truc كنخاف يوقع شي حاجه ولا parce que c'est du nouveau pour moi. وحدين تيقول لك follow me وما follow me, je sais même pas c'est quoi. وحده تتقول لي un truc عاوتاني. Je réponds toujours aux messages ديال صحاباتك, des conseils اللي بغاو الدواء واللي بغاو des conseils comme d'habitude. Mais des fois je reçois des trucs شرحيهم لي يا بنتي. وحده تيدير ديك giveaway, ils me disent شي تخربيقه ما عرفت واش شي جو ولا شي حاجه en plus نعطيوك 500 cas. C'est quoi ça exactement? شنو 500 حدا هكا وداك giveaway? Explique-moi s'il te plaît. Peut-être ils ont besoin d'un truc, de mon aide ou un soutien ou là وانا ما فاهماش. D'accord? Donc وريني شنو خصني ندير. يلا بيزوك بيضه. Je t'aime. C'est quoi ça exactement? شنو 500 حدا هكا وداك giveaway كل مره كيبان لي وجه في شكل كيجوني بزاف هادو beaucoup de. C'est quoi répondre ni quoi écrire